Boys Club، هو club فيه دي جي بدر، after party من الساعة 2 لل6. حنين وربيع، تعالوا البحرين ان شاء الله. سوق قناة الحمراء في بال bio. هل قررتوا تنجبوا أطفال أو لسه؟ قررنا. لهم شنو؟ قررنا بس مو هسه. قررنا نعوفها على الله. صح. صح. بس انه اذا اجى هسه هسه، بس نحن اذا إيه، يعني بدنا مش شغلة مقررين. تصير. تجون تحبون الكويت اكثر وسووا قد بعض؟ لا تفوتوني بهالنوع الاسئله. انا عندي اصدقاء هواي بالكويت، عندي هواي اصدقاء بالسعوديه، بس الفرق بشو عم بيصير هلا انه السعوديه مش عم يجوا هالفتره كثير على لبنان كرمال تزبط الاوضاع نحن وياهم. بس هلا كل الكويت مسمح لهم يجوا، ونتمنى انه تزبط الاوضاع مع كل الدول العربيه، خصوصي مع لبنان، كرمال عن جد يعني في كتير اصحاب عندي بالسعوديه وبتمنى يجوا نعمل كتير قصص هون. اي، ونشوفكم وتشوفونا. يعني بتذكر من كذا سنه يعني كانوا يجوا كلهم، ويا ريت صورني هم وقتها. احبكم من الجزائر، حنين معلوب. حنين حبيبتي، أنا جبت. من يحب الثاني أكثر؟ منو مامي؟ صراحة قد بعض صراحة. حنين حبيبتي، أنا جبت بيبي وأنا عمري 18، عادي؟ ايه عادي، أنا ما خايفة. ربيع صار ما قررت أسافر برا صغير. تنبسطوا إن شاء الله، رح نسافر نعمل لكم سفرة ونصوركم كل شيء. المشكلة نونو هم ما يحب السفر، ما يحب المطار وهي، وأنا نفس الشي، فماكو إنه مثلا إنه هو يحب يسافر وأنا ما أحب، إنه واحد يدفع على الثاني، لا. إيه. اثنيننا ساكتين. يعني هيك هلا وقت نسافر هسا، وهسا ما نبقى نسافر شو بيصير؟ نحن وراجعين نقول بحياتنا ما نرجع نسافر. أكيد أنا عارفة. ربيع شنو؟ حبي وين خاتمك؟ كنت بسوي رياضة، بتعرف انت وقت شيء بسوي رياضة. شو وقت اليوم سويت رياضة؟ امبارح. امبارح، بس ليش مش ما لبسته؟ يعني يوم كامل صار لك ملابسه؟ شفتي هذا؟ قوم جيبه. عرفت السبب؟ ايه شو؟ هيدا هو السبب. بدي اشوف السبب؟ اذا رح تلاحظي. لا لا لا، لاحظت هسه. يلا. يلا هسه من يلا هسه. شو هسه. خلص؟ هسه. ما سامحك وابقى اف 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 اف. اهددك بها طول العمر. ياه ياه يا عم، كمان طول العمر. قوم يلا. هيك؟ يلا قوم. يا ربي هسه يا ربي. وما تريد تلبسه؟ okay. البسه واخلص من هاليوم بعد. يلا. حنين احبك، صور الشاشة وحطيها سناب. وينك؟ وين طفر ال message مالتك؟ بس لازم القاه. يا ربي وينك؟ رجعي كتبيه، راح. لما قلت في البرنامج أسفل أنكم تفتحوا بس في التيك توك. دايما ما بنحكي اصلا. يا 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 لكفونا ميمي. عن جد؟ لكفونا، صادونا صادونا. اخ جيت. صادونا. جيت وجابك حبيب. يلا ها، هاي هي بعد. حقيقي تمثلني بتصرفاتي مع زوجي. ايه مرتاح، شوفهم. شوفنا. شوفهم. هذا. شوفهم هيك. يلا. شو شوفهم مع يا خاتمي. حبي يا ربي، الخاتم واساس الخاتم. شوفهم. هذا الخاتم هذا. شوفهم، خلينا نشوفهم. ربيع حياتك جديدة أجمل مسيطرة. لا بس إنه يعني في لها قصص، أنا سمح لها فيهم، مثلا هي معها حق فيها، قصة الخاتم ما تنسى صراحة. إنه شو يعني هلا، شو إنه سامح وما سامح؟ إنه ليش الرجل العربي، خلينا نحكي هلا بلشنا. إنه هسه هي حست بقلبه شو مسيطرة، أنا لازم أرد، لازم أرد بسرعة، لا أنا أريد أرد وأقول إنه أنا قصص سامح لها فيهم. مو هاي الحقيقة في وينين حبيبي؟ لا، قول اشياء منطقية، واكو اشياء منطقية واكو اشياء مو منطقية، وهي المو منطقية انا ماخذة قرار انه ما اسويها. مش لازم الفوندا. هاي شنو هاي؟ شنو هاي؟ ما baby، ما يصير، نحن مقررين، نحن مش هيك. شنو هالسوالف هاي؟ ايه، مش هيك. شنو هالسوالف هاي؟ يلا ورا البث، هاي سوالف خاصة. آه. تعالوا مصر يعني هسه هسه البزونة هسه. مو مسيطرة، حلو، احترام، ايه صح، هي معاك اني. ربيع شو بتشتغل؟ حنين شو بتسوي لشعرك؟ ربيع تكلم خليجي please. والله اعرف، هسه اعرف احكي عراقي. خليجي. وخليجي. مو ذاك اليوم قلت لي الساعة 6؟ اه. انه الساعة 6. إيه. الساعة 6. الساعة 6. حبك حب خليجي، ما بيقول بحلو احبك، احبك احبك، صح؟ احبك يمكن لك على السعودية. كم طولكم؟ انا متر و89 وهي متر و60. احبكم حنين. ربيع شعرك خفيف صاير. لا، مو خفيف، بس هيك وقت يكون مش عامل له style ببين. اي نعم، هو الشعرة من النوع الدهني، دغري يدهن، بس هذا الشي زين اكيد، احسن من الشعر الجاف. الشعر الجاف يكون دايما تالف، يكون يتقصف. نام نام، سوي روحك ما دريت. حنين شنو مخلص؟ صراحة قصة حب جميلة وصافية، ربيع محتوي حنين ويعاملها كأنها بنته، يوه. يوما طبعا. حنين شو مخلصة دراسة؟ حنين دراسة كيف قلبي. حنين كيف تخطى إنسان متعلقة فيه بس هو صاير بارد ومتغير معي؟ ساعديني عافية. قولي لها هيك لنشوف رأيك. هو صاير بارد؟ ايه، هو صاير بارد، انت شو؟ يعني هم انتم بعلاقة وتحسيه هو صاير بارد، سوي له شي جديد. يعني انه شو عم بتحسه هي؟ يعني شو بتعمل لها؟ مثل شو مثلا؟ يعني هي انت خلينا نمثل الدور انا وياكي. انا هي متزوجة لو ما متزوجة؟ خلينا نمثل الدور انا وياكي، مثلا انا بالعادة اقول لك مثلا يعني احبك وهيك، okay؟ مثلا وبس هلا شفتك اول ما اللي بالعاده وقت اشوفك بحبك ميمي، شو اخبارك؟ أول كذا. شي- هلا جيت لاشوفك، كيفك؟ اراجع نفسي شنو مسوية. احكيني شيء لجاوبك بنشفين، قلك بالعاده معودين. هاي حبي. كيفك؟ انا مسافرة بوجهك انه شنو كيفك؟ شو بدك يعني؟ شو بدك؟ ما تحكي بطريقة زينة، روح. هيك تحكين؟ لا، انه إيه. شو بدك ميمي، شو بدك؟ عم بتخربي الخبريه، لا بدك لا، اذا يقول شو بدك هذا، لا، اذا يقول شو بدك يعني هيك انه جاي انت تقولي لا، جاي تسالين عليه ويقول لك شو بدك. صار لها ساعة قد روح. صار لها ساعة الصوت تنصحها عليا. على تحسن بنفسها، ليك نزعتها بس باوع ولا نصيحة. شو؟ لا، اذا هيك جاوبها بعدم احترام، شو بدك؟ شو بدك؟ قال لها إيه، شو روح بدك؟ حبيبي، يعني هذا هو، تدري شنو يريد؟ شنو يريد؟ هذا يريد من الاخر يفسخ العلاقة، بس ما جاي يعرف شلون. هاي شنو هاي؟ ما خاف يأنبى ضميره. بركي زعلان من شيء. لا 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 لا. لا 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 لا، انت لا. قررت عنا للبنت. اذا هي ما مسوية شيء وهو هيك وحده، روح قال روح بابا روح. ايه بابا روح. واشطح. ايه هسه تسوي لا ما حالها. تصير عيوني غاتي يا محبوبي، شلون تصير؟ غني لا اشطح. بدي اعلمك اشطح. اذا شلعت الخاتم مرة ثانية بنخطف حنين منك. هاي شنو هاي؟ شو سكرك انت هسه بالخاتم؟ سمعت؟ وانا قابلة همينة يخطفوني. حنين كيف علاقتك بأهل زوجك؟ جميلة جميلة. حنين ذاك اليوم من نزلت هذا الفيديو ايش قد ضحكت على الكومنتات. احنا مو بقصد سويناها، بس الفيديو خلص، يعني الفيديو خلص انه احنا كل احد نروح نتغدى وهيك، بس الفيديو خلص. شو بدي احكيكم، وخلص 60 ثانية كنا حاطين، صح؟ ايه. دقيقة. صح. وش برجكم؟ انا الثور، هي الحوت. في فقرة السوبر ماركت الليلية ولا ما في فقرة؟ بتحبوها هالفقرة؟ اليوم I think ماكو، بس يمكن ورا التمرين نجيب اكل الك. هسه ايش قد الساعة؟ ايه، في احتمال. شو تسوي لي شي اكلة؟ شو بدك بعد التمرين؟ إيه، جوعان. تعملي لي دجاج وبطاطا بالصينية؟ او كفتة وبطاطا وبندورة بالصينية، هيك طيبة. ربيع طيب مرة، يستاهل. محبين بالسعودية. الساعة ايش قد عمكم؟ الساعة 12 الا تلت هسه. نعشق ميمي. نعستي هسه ميمي؟ كم أعماركم؟ أنا 32 وهي هسه رح تصير 20. عيدوني ميلادي السبت، اسمي إيلاف. happy birthday. المستقبل إيلاف. القريب collaborations رح تعملوا؟ يلا بنسكر صغيرتي. ايه، نعست. هسا بنعيد مرة أخيرة أهل الكويت على ذكرى التأسيس. النوني السعودية يا حبيبي. السعودية على راسي بماله. okay. كل عام وانتم بألف ألف ألف خير أهل السعودية، بمناسبة التأسيس، ذكرى التأسيس السعودية. احنا طبعا نزلنا لكم بالسناب، احنا بدنا نعيدكم.